أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمنت بالله صدق الله العظيم मेरे बड़े सल्लल्लाहु अलैहि
Ya Bhagala, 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 Ya Bhagala,
محمد صل على يا حبيب الله صل على محمد صل على يا خليل الله صل على محمد صل على يا سفي الله صل على محمد صل على يا نور الله محمد صل على يا محمد رسول الله صل على محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
Om